والله ما عندنا لقط اكياس نايلو، لقط حذاوي، ما بو حتى حطب ما بو. إذا نروح على الحطب الزيتون يهجونا ما ينطونا، يا مصاري يا ما ينطون. والحالة والله ضعيفة من بعضها ومستوين سويان. حط طبخنا على النار، نحط اكياس نايلو، نحط اكياس ورق، يعني لك العمر يا رب. الله يدحجون علينا خلف الله عليهم، ما يدحجون خلف الله عليهم، أكثر من هيك ما عندنا. لا حطب ولا اكياس نايلو، لقطن من المطر، ولا مصاري. كانوا اول يجيبونا معينا، الحين قطعوها خالص خالص، لا حول ولا قوة. والله ما فيش، يعني سارسين بالصوبات. شلون بهالشتوية الواحد بده يعلق صوبة ويتدفى؟ حتى لتر الغاز صار ب50. والله يا ابن اخوي ان نلملم حطبات اكياس نايلو ونجيب دواليب نكشم ونحط بصوبه ونسوي هذا اللي شغلنا بالصوبه. يعني ما في اللي قال ندزون هالولاد عندنا كم عجيخ، عندي يجي 7 8 عجاوي. ناس تجيب كشف دواليب، اللقم غنادر يجيبون لقم اكياس نايلو يضبون وحط خيو حطب ايش من لقم نكرفس بيها ونقول الله. والله ما عندي شيء يا حجي غير رحمة الله. والله ما عندنا شيء، والله من جوع شاتنا، والله ما بي عندنا شيء. الحز نجيب غنينة الزيت هي نص كيلو والله ب30 ورقة، فلا تدم العشاء. ما بي عندنا شيء غير رحمة الله. وخيامنا دحشونها، المطر يخش علينا من جواها، دحشون حالتنا، دحش وراك يا شادر شلونه، وما قاعد نشوف شيء. سبل. نحن عبارة عن ناس نازحين وتاركين كل شيء، ما في سبل. هالناس تلاقي بقايا أحطاب وباقي تجيبوا مواد بلاستيكية من المكبات، وفي ناس ما تتدفى نهائيا. ما في عندنا خيم لا تقي لا حر ولا برد، لا حر صيف ولا برد شتاء. ناس نازحة وكلها معدمة إلى أبعد الحدود من كل نواحي الحياة، وهذا كلام واقع ورؤى العين، يعني لا حديث يفترى، حقيقة، حقيقة. طلع طرقات ما في بالشتاء، وكنا نحن ضمن بحر، يعني بدنا طيارة لحتى تطالعنا من المخيم. أجل قدرك دورات صحية ما في، رأى العين ما في شيء بهالمخيم، ولا سلة غذائية ولا شيء، ما في شيء من نواحي الحياة. ناس مهجرة وعايفة كل شيء. thank you.